تخيل معايا المشهد ده، طفل صغير عنده 8 سنين بيجري في ملعب تدريب، لكن المدرب مش بيبص لمهاراته فقط ولا سرعته فقط، لكن إلى حمضه النووي DNA. الخوارزمية تحلل العضلات، التحمل، سرعة الاستشفاء، ردود الفعل العصبية، واحتمالات الإصابة. ثم تظهر النتيجة، احتمالية أن يصبح لاعبا عالميا 91%. وفجأة تدرك الحقيقة المرعبة إن كرة القدم قد لا تبدأ في الملعب مستقبلا، لكن داخل المختبرات. متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بكم في قناة سوبر AI ترندز وحلقة جديدة من سلسلة AI سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية. ومن بداية السلسلة واحنا بنشوف كيف دخل الذكاء الاصطناعي الملاعب، المدن، الجماهير، والاقتصاد الرياضي. لكن النهاردة احنا داخلين على أخطر منطقة في مستقبل الرياضة البشرية، الجينات. لأن السؤال لم يعد فقط كيف نطور اللاعب، لكن هل يمكن تصميمه أصلا؟ وده لأن ال AI الحديث بدأ في تحليل الجسد البشري على مستوى غير مسبوق. العضلات، الحمض النووي DNA، التحمل، الاستجابة العصبية، وحتى احتمالات النجاح الرياضي. وفجأة الرياضة بدأت تقترب من عالم Human Engineering، هندسة البشر. لكن السؤال المرعب، إذا أصبح بالإمكان اختيار أو تعديل أو تحسين الرياضيين جينيا، فهل سيظل كأس العالم منافسة عادلة أصلا؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ رحلة تكنولوجية رياضية جديدة. زمان اكتشاف المواهب كان بيعتمد على المدربين والكشافين، لكن النهاردة ال AI بدأ يرى اللاعبين بشكل مختلف تماما. الخوارزميات الحديثة بتحلل الطول، الكتلة العضلية، سرعة التعافي، مرونة الأوتار، التحمل القلبي، ونسبة الإصابات المتوقعة، بل وحتى أنماط الحركة العصبية. وبعدين تبني نموذج رقمي كامل للرياضي. لكن الأخطر إن بعض الأنظمة بدأت تربط الأداء الرياضي بالجينات، يعني تحليل ال DNA قد يعطي مؤشرات مبكرة جدا عن السرعة، التحمل، وقابلية بناء العضلات. وفجأة الجسد البشري نفسه يبدأ يتحول إلى داتا موديل. لكن إذا كان ال AI بدأ يفهم الحمض النووي للرياضيين، فهل سيتوقف الأمر عند التحليل فقط؟ واحدة من أخطر الأفكار في مستقبل الرياضة هي بايو انهانسمنت، التحسين البيولوجي، يعني استخدام التكنولوجيا لرفع كفاءة الجسد البشري. أنظمة غذائية ذكية، تحفيز عصبي، علاج جيني، ومراقبة لحظية للجسم بالذكاء الاصطناعي. لكن الصدمة الحقيقية إن بعض الأبحاث الحديثة بدأت تناقش فكرة جيناتيك اوبتمايزيشن، تحسين الصفات الوراثية نفسها. تخيل معايا اختيار لاعبين بناء على أفضل جينات ممكنة، أو تعديل عوامل مرتبطة بالتحمل والسرعة والاستشفاء. وفجأة كرة القدم تبدأ في الاقتراب من الخيال العلمي. لكن السؤال الأخطر، إذا امتلكت بعض الدول تقنيات بيولوجية متقدمة، فهل يصبح التفوق الرياضي مرتبطا بالتكنولوجيا الجينية؟ أخطر شيء هنا إن الحدود بين التدريب الطبيعي والتحسين الصناعي بدأت تختفي. في الماضي كان الفرق بين اللاعبين يعتمد على الموهبة والعمل، لكن مستقبلا قد يعتمد على جودة التكنولوجيا الحيوية، بايوتك. وممكن يخلق سيناريو مرعب جدا، دول تمتلك أفضل مختبرات، أفضل AI موديلز، وأفضل أنظمة تحليل جيني، وممكن تبدأ في إنتاج رياضيين أكثر كفاءة، أكثر تحملا، وأقل عرضة للإصابات. وفجأة الرياضة ممكن تتحول من منافسة بشرية إلى سباق هندسة بيولوجية. لكن الأخطر إن الجماهير نفسها ممكن تبدأ في تقبل ذلك تدريجيا، طالما الأداء أصبح أسرع وأقوى وأكثر انبهارا. السؤال هنا مش هل التكنولوجيا هتتطور، لأنها بالفعل هتطور، لكن السؤال الحقيقي إلى أي نقطة سيظل الرياضي إنسانا طبيعيا إذا أصبح الجسد محسنا والأداء محسوبا والجينات محللة والتدريب مؤتمتا؟ فما الذي يتبقى من العشوائية البشرية ومن المعاناة ومن اللحظات غير المتوقعة التي صنعت سحر الرياضة أصلا؟ وربما في المستقبل لن يكون السؤال من أفضل لاعب، لكن من يمتلك أفضل هندسة بيولوجية. وهنا يبدأ أخطر صراع فلسفي في مستقبل الرياضة البشرية. زمان كانت الرياضة اختبار للموهبة البشرية، لكن في عصر ال AI
بدأت تتحول إلى اختبار لقدرة البشر على إعادة تصميم أنفسهم، وربما بعد سنوات قليلة لن نشاهد مجرد لاعبين لكن نسخ محسنة بيولوجيا من البشر. وقد يكون السؤال المرعب فعلا ليس من سيفوز بكأس العالم، لكن أي نوع من البشر سيلعب فيه أصلا. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.